السلام عليكم. ان شاء الله غد في هذا الفيديو غادي نقدموا لا كوريكسيون دو l'examen de la comptabilité générale groupe B 2021. بالنسبه للإكزامان كيهضر على دو travail à faire. Donc le travail à faire الاولاني fait établir le décompte du facture numéro F3, F7, F10 إلى voir numéro FAV12. عندنا 4 opérations، كل opération فيها facture وخصنا نعملو لها facture ديالها. أول حاجة de la comptabilité de l'entreprise Salmi, on vous communique les informations suivantes relatives aux opérations du mois de janvier. كيف ما قلت بلي عندنا 4 اوبيراسيون متعلقين بموان جانفي عملاتهم لونتربريز سالمي. السؤال الاول كيقول établir le décompte des factures numéro F3 F7 F10 الى voir numéro FAV12 عليها 5 لي بوين. دونك نبدا بالopération الاولى كتقول 3 janvier achat de marchandises à crédit au fournisseur جمالي facture numéro F3. يعني هاد الopération كتهضر على الفاكتوره نيميرو F3 F03 يعني كنقول F3. المونطون بغيت 25,000 درهم، الغميس 2%، الاسكونت 1%، بورت 700 درهم، TVA 20%. Le transport est assuré par la société de transport SDTM TVA 14%. يعني achat de marchandises l'entreprise Salmi عملت l'achat de marchandises à crédit au fournisseur جمالي بالفاكتورة نيميرو F3. المونطون بروت ديال هاد المارشانديز هو 25,000 درهم. عندنا الغميس ديال 2% والاسكونت ديال 1%، والترونسبور 700 درهم. TVA ديال المارشانديز هي لوطو ديال 20%. Le transport est assuré par la société de transport SDTM. يعني الفورنيسور ماشي هو اللي صاغد الترونسبور من عنده، ولكن تعامل مع شركة ديال الترونسبور اللي هي SDTM، جاب من عند الترونسبور عاد باش صاغد لونتربريز سالمي المارشانديز ديالها. في هاد الحالة كتكون لوطو ديال TVA ديال الترونسبور 14%. بالنسبه للفاكتور كتكون على هذا الشكل. اول حاجه الفوقي في الجهه ديال اليسار كنكتبوا اسم ديال الفورنيسور، اسم ديال الفورنيسور اللي هو جمالي ماشي السالمي. هذا راه جمالي ماشي السالمي. هنا كنكتبوا اسم ديال الفورنيسور اللي هو جمالي. تحت منا كنكتبوا سواء في دابا مثلا عندنا عمليه اشا كتبنا اسم فورنيسور، ملي كتكون عمليه فونت كنكتبوا الاسم ديال لونتربريز، حيت ديك الساعه لونتربريز كتكون كتلعب الدور ديال الفورنيسور، كتبيع للكليون ديالها. فاكتور تحت من اسم ديال الفورنيسور كنكتبوا فاكتور نيميرو F3 دوا، يعني فاكتور دوا. في الجهه ديال اليمين الفوقي كنكتبوا لا دات ديال لوبيراسيون 3 جانفي، وتحت منا كنكتبوا الكليون اللي غادي يستقبل هاد الفاكتوره اللي هو السلمي، حيت لونتربريز السلمي هي اللي غتشري، يعني الفورنيسور جمالي غيصاغد لا فاكتوره و لونتربريز السلمي هي اللي غادي تستقبل ديك الفاكتوره. دونك نبداو بالمونطون بغيت. اول حاجه كنكتبوا في الفاكتور المونطون بغيت اللي في لوبيراسيون هو 25,000، كنقصوا غميس ديال 2%، يعني 25,000 مضروبه ب2% كتعطيني 500 درهم. ملي كنقصوا المونطون بغيت ناقص الغميس كنحصلوا على نيت كوميرسيال اللي هو 24,500.
كنزيدو نقصو لي سكونط ديال 1%، يعني القيمة ديال لي سكونط هي 24500 مضروبة في 1%، اللي هي 245. إلا نقصنا كنحصلو على نيت فينونسيير اللي القيمة ديالو 24255. التيفيا ديال المارشانديز هي 20%، يعني كنحسبوها على داك النيت فينونسيير اللي هو 24255 كنضربه في 20% كتعطيني 4851. البورت كنحطو القيمة ديالو اللي هو 700 درهم، والتيفيا ديال البورت هي 14% كتعطيني 98 درهم. دابا لونطربريز خاصها تخلص من الفورنيسور القيمه ديال المارشانديز النهائيه اللي هو نيت فينونسيير 24255 زائد التيفيا ديالها 4851 زائد 700 درهم ديال الترونسبور، والتيفيا ديال الترونسبور اللي هي 98 درهم. هادو بربعة القيمه ديالهم كتساوي لي 29904. دونك ندوزو الفاكتوره اللي موراها. قالك لو 7 جانفي فونت دو مارشانديز او كليون تازي، الفاكتور نيميرو F7. دابا كنهضروا على الفاكتوره نيميرو F7، ايطابلينا الفاكتور F3 دابا F7 يعني F07. المونطون بريت هو 40000 درهم، porte 2000 درهم. Le transport assuré par les moyens de l'entreprise Salmi. Un rabais 10%, une remise de 5% et un escompte de 1% ont été accordés. TVA 20%. Vente de marchandises au client تازي، يعني l'entreprise Salmi بعت المارشانديز للكليون ديالها تازي بالفاكتور نيميرو F07. المونطون بريت هو 40000 درهم، بورت 2000 درهم. بالنسبة للترونسبور assuré par les moyens de l'entreprise Salmi، يعني مادام لونتربريز سالمي كتبيع كتعمل عمليات زونط الكليون ديالها تازي، والترونسبور صارداتو من عندها، يعني assuré par les moyens de l'entreprise Salmi، يعني في هاد الحالة كيكون لوطو ديال الترونسبور 20%. ان رابي دو 10% et en remise دو 5%، ان اسكونت دو 1%. هادو لي ريدكسيون لي تعطاو عطاتهم لونتربريز الكليون ديالها تازي. كيف ما قلنا بالنسبه للفاكتور، اول حاجه كنكتبو في الجهه ديال اليسار الفوقي الاسم ديال الفورنيسور، يعني دابا كنكتبو الاسم ديال لونتربريز سالمي حيت عمليه فونت. تحت منها كنكتبو فاكتور نيميرو F07 دوا حيت فاكتور دوا. في الجهه اليمين الفوق كنكتبو لا دات 7 في شهر جونفي، وتحت منها الكليون اللي غادي يستقبل الفاكتوره. المونطون بروت ديال المارشانديز هو 40000 درهم، كنقصو اول حاجه الغبي ديال 10%. 40000 درهم مضروبه في 10% كتعطيني 4000 درهم. ملي غنقصوها نحصلو على النيت كوميرسيال الاولاني بالقيمه ديالو 36000. باقي عندنا واحد الغميز ديال 5%، غنحسبوها انطلاقا من نيت كوميرسيال واحد، ما نرجعوش مونطون بغيت نعملو 5%، غنحسبوها على نيت كوميرسيال واحد اللي حنا حصلنا عليه. غنصبو 36000 نضربها في 5% تعطيني 1800. الى نقصتها نحصلو على النيت كوميرسيال الثاني اللي هو 34200. ليسكونط القيمه ديال 1% غتعطيني 34200 مضروبه في 1% اللي هي 342. الى نقصتو غنحصل على النيت فينونسيير بالقيمه 33858. لو طو تيفيا ديال المارشانديز 20%. غنضرب نيت فينونسيير في 20% نحصل على التيفيا 6771.6. القيمه ديال بورت 2000 درهم. كيف ما قلت بلي
الترونسبور assuré par les moyens de l'entreprise. يعني TVA لوطو ديالها بالنسبة للترونسبور 20%. غنشبر 2000 نضربها في 20% تعطيني الطو ديال التيفيا هو 400 درهم. و لو نيت ابيي هو نيت فينانسيير زائد تيفيا ديال المارشانديز زائد القيمة ديال الترونسبور تيفيا ديالو. نيت ابيي في الاخر كيخرج 43029.6. هذا هو القيمة اللي لونتربريز خاصها تخلص، عفوا لي الكليون التاجر خصو يخلص لونتربريز سالمي حيتاش عندنا عملية فونت. نشوفو الفاكتورة اخرى. لو 10 جانفي vente de marchandises au client لو اي. فاكتور نيميرو اف 10. مونطون بريت 65,000 درهم. غوميز 2%. اسكونت 1%. بورت 800 درهم. TVA 20%. Le transport est à la charge des clients l'OA. Le montant de la facture est réglé comme suit. Le montant de la facture est réglé comme suit. غنحتاجوها حتى جورنال ماشي شغلنا فيه دابا في فاكتور. دونك عندنا المونطون بريت هو 65,000. غوميز 2%. اسكونت 1%. البورت القيمة ديالو 800 درهم. TVA ديال المارشانديز هي 20%. والترونسبور اي على شارج دي كليون. ما قالولناش لوطو ديال التيفي ديال الترونسبور شحال هو. نشوفو هو 20%. دونك كيف ما قلت بلي الترونسبور الا ما تذكر هادشي اسوري بارياج، يعني الترونسبور قالك بلي الترونسبور على شارج دي كليون، مقالكش اسوري باش يعني واش فورنيسور هو اللي جاب ترونسبور ولا الكليون هو اللي مشى مور المارشانديز ديالو، اولا ما قالك يعني اولا ما قالكش بلي دخلت شي انتربريز ديال ترونسبور اخرى كتجبر بلي لوطو ديال ترونسبور هو 20%. بعض المرات ما كيذكرلكش لوطو، ولكن كيذكرلك شي معلومه ولا شي حاجه، كيقولك assuré par un tiers اولا assuré par la société de transport وشي اسم ديالها. كيف ما شفنا في 3 جونفي كانت لا سوسيتي دو ترونسبور STTM وكان لوطو ديال تيفيا 14%. بعض المرات ممكن يقولك اي باغ لا سوسيتي دو ترونسبور SDTM، يقولكش تيفيا لوطو ديال 14%. خاصنا تعرفوا بلي تيفيا ديال ترونسبور هي 14%. وإلا ما تذكر زعما ما تذكر لك حتى حاجه، يعني اسوري باياش اسوري باغ واش باغ لي مويان ديال لونتربريز ولا ديك الكليون جا هو مور السلعه ديالو اولا دخلت شي انتربريز اخرى، كنصبروا لوطو ديال تيفيا هو 20%. عندنا عمليه فونت. دونك الاسم ديال لونتربريز انتربريز سالمي كنكتبوها في الجهه ديال اليسار الفوقي، وتحت منها فاكتور نيميرو اف 10 دوا. في الجهه ديال اليسار الفوقي كنكتبوا لا دات ديال لوبيراسيون، تحت منها الاسم ديال الكليون لو اي. عندنا المونطون بروت حسب لوبيراسيون 65,000 درهم، وعندنا الغوميز 2% والاسكونت ديال 1% وبورت 800 درهم. اول حاجه الغوميز 2% كنحسبو 65,000 مضروبه ب 2% كتعطيني 1300. كنقصوها باش كنحصلوا على نيت كوميرسيال 63,700. كنزيدو نقصوا الاسكونت ديال 1%، كنحسبوها انطلاقا من نيت كوميرسيال. كنشبرو نيت كوميرسيال 63,700 كنضربها في 1%، كتعطيني 637. الا نقصتها غنحصل على نيت فينانسيير القيمه ديالو 63,063.
التيفي ديال المارشانديز دائما 20%، يعني كنشبر 63,000 و63 ونضربها في 20% غتعطيني 12,612.6. بورت القيمة ديالو 800. التيفي ديال بورت كيف ما قلت 20%، كنشبر 800 ونضربها في 20% كتعطيني 160. ونيت ابيي هو نيت فينانسيير زائد المونطون ديال تيفيا زائد بورت زائد تيفيا على بورت اللي كيعطيني المجموع 76,635.6. عندي لو 17 جونفي لو كليون لو اي ا روتورني 20,000 درهم اور تاكس دو لا مارشانديز ليفري لو 10 جونفي. يعني الكليون لو اي رجعنا لونتربريز سالمي 20,000 درهم اور تاكس ديال مارشانديز اللي هو توصل بها 10 جونفي. L'entreprise Salmi a accordé à son client Louay un rabais de 2% sur le montant net des marchandises conservées. La facture d'avoir NFA29 lui a été établie le jour même. Donc, بالنسبة للفاكتور avoir عندي جوج ديال لي فاكتور، عندي جوج ديال الحاجات خصني نعملهم فاكتور. اول حاجه خصني نعمل فاكتور على الغوتور ديال المارشانديز حيتاش داك الكليون رجع لي المارشانديز يعني 20,000 درهم، زائد نعمل فاكتور افواغ على الغابي اللي انا عطيتو، يعني جوج الحاجات مشكوكين في فاكتور واحده اللي مسميه فاكتور نيميرو اف افي 12 اللي مصارده لنفس الكليون اللي هو لوي. اول حاجه نبداو بالغوتور ديال المارشانديز ديال القيمه 20,000 درهم اور تاكس. كنزلو سالمي في الجهه ديال اليمين الفوقي تحت منا فاكتور نيميرو شحال افواغ، في الجهه ديال اليسار الفوقي كنكتبو لا دات وتحت منا اسم ديال الكليون لوي. الغوتور ديال المارشانديز القيمه ديالو شحال 20,000 درهم اور تاكس، اور تاكس ماشي نيت ولا نيت ابيي ولا نيت شي حاجه. بالنسبه للغوتور ديال المارشانديز باش نعرفوا القيمه ديال الثمن اللي غادي ينقصنا الكليون خصني نعمل جميع لي كونديسيون اللي كانوا في لوبيراسيون ديال 10 جونفي. يعني خصني نحيد الغميز ديال 2% والاسكونط ونزيد التيفيا ما عدا الترونسبور ما كندخلوش، يعني خصني نعمل كونديسيون كاملين ما عدا الترونسبور بالنسبه للغميز والاسكونط والتيفيا. هذا بالنسبه للغوتور. كيفاش غنعملوا الغوتور دو مارشانديز؟ عندنا 20,000 الغميز 2% 400 درهم، يعني 20,000 مضروبة ب2% تعطيني 400 درهم. غنقصها باش نحصل على نيت كوميرسيال القيمة ديالو 19,600. الاسكونط 1% نحسبو انطلاقا من 19,600 غتعطيني الاسكونط اللي هو 196. نيت فينانسيير هو نيت كوميرسيال ناقص الاسكونط اللي هو 19,404، وغنزيدلو التيفي ديالو اللي كتساوي 3,880.8. كيفاش عرفت هاد 3,880.8؟ شبرت 19,404 ضربتها في 20% عطاتني ديك المونطون. طبعا نيت هنايا فهاد الخانه كنكتبو نيت اديتور، نسيت انا ما كتبتهاش وصافي تخربقت لي. كنكتبو نيت اديتور القيمه ديال الثمن اللي غادي ينقصنا الكليون، القيمه ديال ديك مارشانديز اللي رجعت عند لونتربريز اللي هي نيت فينانسيير زائد التيفيا ديالهم اللي القيمه ديالهم 23,284.8. هذه بالنسبه للغوتور. ولكن لونتربريز زادت عطاتو accorde à son client Louay un rabais
de 2% sur le montant net des marchandises conservées. عطاتو ان رابط de 2% على le montant net des marchandises conservées. La facture d'avoir lui a été établie le jour. كيفاش غنعرفوا هاد le montant net des marchandises conservées؟ Le montant net des marchandises conservées كتعطيني net دونك نكملو. كنا في اوبيراسيون الاخرانيه الفاكتور افوار. قلنا عندنا فاكتور متعلقه بواحد الرابط تاع لونتربريز الكليون ديالها لؤي. الرابط عندنا 2% كيتحسب انطلاقا من نت دي مارشانديز كونسيرفي. كيفاش كنحسبوا عن هاد النت دي مارشانديز كونسيرفي؟ كنحسبوها انطلاقا من لي نت كوميرسيال. كنشبروا هذه هي الفاكتوره الاولانيه اللي متعلقه بلؤي. هو كان في الاول شرا، يعني النت كوميرسيال الاولاني عنده هو 73700، ولكن هو رجع واحد شويه ديال المارشانديز من لونتربريز للقيمه لي نت كوميرسيال ديالها 19600. بالنسبه للغابي كنعملو النت كوميرسيال ديال الفاكتور الاساسيه ناقص نت كوميرسيال ديال الفاكتور ديال الغوتور، عاد كنضربوها في اللوطو ديال 2%. هنايا وقعوا لي اخطاء بالاثمنه وصافي، يعني هاد الاعداد عندي خاطئين، حاولوا تحسبوهم من الاول وجديد. هنا عندي 63700 ناقص 19600، عاد كنحسب لها 2% ديالها. وملي يخرج لي المونطون ديال غابي عاد كنحسب له الاسكونت د 1% ونشوفوا شحال غادي يخرج لي، ونقصو ونخرجو النت فينانسيير ونضربو في 0.2 باش تخرج لي المونطون تي في. عاد نجمعو ونشوف نت اديدوير. نعاود بالنسبه للغابي كنحسبوها على النت دي مارشانديز كونسيرفي، يعني كنشبر نت كوميرسيال ديال الفاكتور الاساسيه، الفاكتور اللي عملها لؤي في الاول يعني ملي شرا المارشانديز، نقصو منها نت كوميرسيال ديال الغوتور وعاد نضربها ب2%. المونطون اللي غادي يخرج لي عاد نحسب له الاسكونت د 1% ديالو ونقص الاسكونت ونخرج نت فينانسيير ونضربها في التيفيا ديال 20% باش نعرف المونطون ديال التيفيا، ونجمعو مع بعضيتهم باش نعرف نت اديدوير. حاولوا تحسبوا هادو من الاول جديد حيت انا عندي خط. السؤال الثاني عندنا enregistrer les opérations au journal de l'entreprise سالني. يعني دابا حددنا لي فاكتور وغادي enregistrer les opérations au journal de l'entreprise سالني. عندنا 3 في شهر واحد عملية achat de marchandises، يعني l'entreprise شرات. عندي achat de marchandises à crédit au fournisseur، يعني عندي achat de marchandises l'entreprise شرات من عند fournisseur. عندي البورت 700 درهم، يعني غنكتب ترونسبورت زائد ريكوبيرابل ديالهم بجوج بهم ديال بورت وديال المارشانديز. وطبعا achat de marchandises à crédit، يعني l'entreprise شرات بكريدي. عندي achat de marchandises كنكتبها طبعا في الدي بي وتحت منها ترونسبور ايتا تي في ريكوبيرابل سيرشارج. بايش شرات اكريدي، يعني عندي فورنيسور في كريدي
وحصلت على واحد ليسكونت اوبتوني. فورنيسور عطى لونتربريز واحد ليسكونت كيتكتب في الجورنال اسكونت اوبتوني حيت هو برودوي بالنسبه لونتربريز. ندوزو الاثمنه لي مونطون. بالنسبه للاشا كنحطو نيت كوميرسيال، الفاكتوره 3 في شهر واحد هي هادي، كنحطو بالنسبه للمونطون ديال الاشا نيت كوميرسيال 24500. 24500. المونطون ديال الترونسبور هو 700 درهم، كنحطلو 700 درهم. ايتا تيفيا ريكوبيرابل كنجمع تيفيا ديال الترونسبور و تيفيا ديال المارشانديز، غتخرج لي 4949. فورنيسور غادي نحطلو نيت ابيي 29904، والاسكونت غنحطلو القيمه ديالو اللي مكتوبه في الفاكتور اللي هي 245. في الليبيلي كنكتبو فاكتور نيميرو F3. لوبيراسيون الثانيه 7 جونفي فونت دو مارشانديز او كليون تازي. مونطون بريت هذا كما يعني حددنا المونطون بريت والترونسبور وكلشي. عندي لو ريغلومون دو لا فاكتور نيميرو F7 اي افيكتوي كوم سويت: 20,000 درهم par chèque bancaire numéro 001 encaissé le jour même, 9,000 درهم en espèces et le reste dans 2 mois. يعني هي باعت المارشانديز للكليون ديال التازي غادي يخلصها 20,000 درهم par chèque bancaire يعني بنك، و 9,000 درهم en espèces et le reste غيبقى له كريدي. عندي كيفاش غنكتبوها. اول حاجه غنبداو بكريدي فيه فونت دو مارشانديز و ايتا تيفيا فاكتوري و بورت اي فري اكسيسوار، يعني لونتربريز خاصها تخلص على المارشانديز اللي باعتها و بورت اي فري اكسيسوار ترونسبور اللي صار دات للكليون المارشانديز و التيفيا ديالهم بجوج بيهم. باش خلص الكليون اول حاجه خلص بنك او كيس وشويه بقالو كريدي، يعني كنسميوها كليون وكنزمو اسكونت اكوردي. اسكونت اكوردي هو داك الاسكونت اللي عطاتو لونتربريز للكليون ديال التازي، كننزلوها في الجهه ديال الديبي حيت هو كيتسمى شارج بالنسبه لونتربريز. بالنسبة للأثمنة أول حاجة بنك 20,000 وكيس 9,000 كيف ما مكتوبين في لوبيراسيون. اسكونت اكوردي كننزلها كيف ما هي مكتوبة في الفاكتورة 342. ها هي الفاكتورة ديال 7 في شهر واحد، الاسكونت فيه 342. بالنسبة للمونطون ديال الفونت كنشبرو آخر نيت كوميرسيال اللي هو 34,200. 34,200 كنزلها حدا فونت دو مارشانديز. ايتا تيفيا فاكتوري كنجمع لي تيفيات بجوج بيهم و بورت اي فري اكسيسوار كنعطيه القيمه ديالو اللي في الفاكتوره كتكون ديجا في اوبيراسيون. بقى لي نعرف شحال غادي يبقى للكليون كريدي. باش نعرف شحال غادي يبقى للكليون كريدي غنشوف نيت ابي ديال ديك الفاكتوره ديال ديك اوبيراسيون 43,029.6 غنقص منها 20,000 اللي خالصه بنك و غنقص منها 9,000 اللي خالصه بكيس اون اسبيس. غيبقى له كريدي 14,029.6. طبعا في الليبيلي كنكتبو فاكتور نيميرو F07. عندنا بالنسبه لديك كيقول لك في نفس لوبيراسيون هو الكليون التازي خلص 20,000 باغ شيك بانكير نيميرو 001 انكيسي لو ميم جور، انكيسي لو جور ميم، يعني ديك النهار خرج ديك الثمن خرج من بنكا و ترانكيس،
يعني لونتربريز مشات للبنكة وجابت ديك 20,000 اللي عندها في البنكة وحطاتها في كيس. كيفاش غنكتبها في الجورنال؟ يعني فلوس خرجوا من البنكة كنكتبهم في كريدي ودخلوا في كيس كنكتبها في الديبي، طبعا بالمونطون ديال 20,000. في الليبيلي كنكتبو لونكيسمون دو شيك نيميرو 001. ندوزو لوبيراسيون 10 في شهر واحد. 10 في شهر واحد vente de marchandises au client loué. Facture numéro, montant brut, remise, escompte, porte, TVA, transport. Le montant de la facture est réglé comme suit. 30,000 dirhams par chèque bancaire, numéro et le reste à crédit. يعني client loué خلص 30,000 dirhams ببنك والباقي بقالو كريدي. والفاكتورة ديالو هي هادي اللي غادي نستعملوها دابا باش نديو منها لي مونطو اللي غيكونوا في الجورنال. 10 في شهر واحد عندي فونت دو مارشانديز كنكتبها اول حاجه في كريدي و ايتا تي في فاكتوري و بورت افري اكسيسوار. هادو كنكتبهم في كريدي حيت لونتربريز غتخلص فيهم. باش خلص ديك الكليون لؤي خلص 30,000 بنك كنزلو بنك في الديبي وخلص، والباقي صافي الباقي بقالو كريدي يعني كنزلو كليون وكنزلو اسكونت اكوردي لي بالنسبه لونتربريز شارج كنكتبوها في الجهه ديال الديبي. لي مونطون بورت افري اكسيسوار بالقيمه ديالو اللي في الفاكتوره، اسكونت اكوردي القيمه ديالو اللي في الفاكتوره، ايتا تي في فاكتوري كنجمعو التي في بجوج بيهم تي في ديال مارشانديز و تي في ديال ترونسبور. فونت دو مارشانديز كنكتبو اخر نيت كوميرسيال. نيت كوميرسيال عندي 63,700 يعني 63,700 تكون في المونطو ديال فونت. بنك 30,000 خلص كليون لؤي. الباقي كيفاش غادي نحسبو؟ غنشوف نيت ابيي اللي هو 76,635.6 وغادي نقص منه شحال هو خلص البنك. خلص 30,000 شحال غادي يبقى له كريدي؟ غيبقى له 46,635.6. طبعا دائما باش تاكدوا لي مونطون ديال الكريدي خصهم يكونوا كيساويو لي مونطون ديال الديبي. اخر اوبيراسيون 17 جانفي الكليون لؤي a retourné 20,000 hors taxe de la marchandise livrée le 10 جانفي. يعني لؤي رجع 20,000 hors taxe ديال المارشانديز اللي توصل بها لؤي في 10 جانفي. الفاكتور ديال الغوتور ديال المارشانديز هي هادي. كيفاش غنسجلوها في الجورنال؟ اول حاجه ملي كتكون فاكتور افوار كيتقلبوا لي كونط اللي كيكون في كريدي كيرجع هو الديبي واللي كيكون في الديبي كيرجع هو كريدي، طبعا بلي مونطون جدادين. فونت دو مارشانديز كتبا في الديبي هي و ايتا تي في فاكتوري. طبعا في الغوتور ما كيكونش كاينه شي ترونسبور. في كريدي كيتكتب كليون اللي كان ديجا مكتوب في الديبي كيرجع يتكتب في كريدي هو اسكونت اكوردي بلي مونطون جدادين ديال الفاكتور ديال غوتور دو مارشانديز. فونت دو مارشانديز كنكتبو لا نيت كوميرسيال، هاهي الفاكتوره ديال غوتور كنشبو هاد النيت كوميرسيال وكنحطوه الفونت دو مارشانديز. ايتا تي في فاكتوري يعني المونطون ديال التي في 388.8. الاسكونت اكوردي هو المونطون ديال الاسكونت اللي كاينه في فاكتور افوار اللي متعلقه بالغوتور ديال المارشانديز 196. والكليون هو نيت اديدوير شحال غادي ينقصلو حيت دابا هو رجع المارشانديز
المارشانديز لونتربريز، يعني نقص الثمن اللي هو خصو يخلص. هو كان عنده كريدي 46635، دابا نقص منه 23284.8. هذا هو المونطون ديال المارشانديز اللي هو رجعه لونتربريز. طبعا النيميرو دو كونت كاينه في بلان كونطابل. بالنسبه للاوبيراسيون الاخرانيه اللي متعلقه بالغابي، كانت هي كتقلب، يعني كترجع في الديبي كنكتبو RRR accordé remise غابي ristourne accordé و état TVA facturé، وفي الجهة د كريدي كنكتبو كليون و اسكونت accordé. طبعا هاد لي مونطون كيف ما قلت لكم، هادو لي مونطون عتجبروهم مكتوبين في الفاكتورة ديال افوار اللي متعلقة بالغابي. هاد لي مونطون حساب يعني كيف ما قلت لكم غادي تخرجوا الفاكتورة، ماشي هما هادو. الغابي كتحسب على لو نيت دو مارشانديز كونسيرفي، كتحسب على لو نيت كوميرسيال ديال الفاكتور الاساسيه ناقص نيت كوميرسيال ديال الروتور مضروبه في 2%. عاد كنكملوا الحساب، يعني المونطون ديال الغابي اللي غادي يخرج لكم هو اللي غادي تحطوه في المونطون ديال روميز غابي ريستور اكوردي. الاسكونت ديال 1% غادي يتكتب حدا المونطون ديال اسكونت اكوردي في الجهه د كريدي. TVA 165، هادي ما عرفتش شحال غادي تخرج. TVA المونطون ديالها يتكتب في ايطا TVA فاكتوري، و نيت اديدوي غيتكتب في عند كليون. وكنكتبو فاكتور افوار نيميرو FAV 12 اللي متعلقه بالغابي، وكنكونو سالينا travail à faire نيميرو 1، نشوفو travail à faire نيميرو 2. قالك لو 30 جانفي لونتربريز سالمي ديكلار mensuellement sa TVA، عملت ديكلاراسيون الشهريه ديال التيفيا. Les soldes ديال compte relatifs à la TVA pendant le mois de janvier se présentent ainsi: état TVA facturé 40,000، état TVA récupérable sur immobilisation 10,000، et état TVA récupérable sur biens et services 25,000. يعني قالك في 3 جانفي الشركة السلمي لونتربريز السلمي ديكلارات mensuellement cette TVA، عملت ديكلاراسيون ديال التيفيا، ديكلاراسيون الشهرية ديال التيفيا. لي سولد ديال كونت ديال التيفيا خلال هذيك الشهر جانفي هي كالتالي: ايتا تيفيا فاكتوري 40,000. تيفيا فاكتوري هي التيفيا اللي لونتربريز كتحصل عليها انطلاقا من البيع اللي كتبيه هي الكليون ديالها، كتحصل على ديك التيفيا كتجبرها عندها. ايتا تيفيا ريكوبيرابل سير ايموبيليزاسيون 10,000، يعني هي ايتا تيفيا ريكوبيرابل سير ايموبيليزاسيون، يعني كتكون هي شرات شي ماتيريال ولا شي حاجه ايموبيليزاسيون وخلصت عليه TVA récupérable sur immobilisation اللي القيمة ديالو 10,000 درهم. و état TVA récupérable sur biens et services 25,000 درهم، حتى هي كتكون هي اللي خلصات، يعني لونتربريز هي اللي خلصت هاد état TVA récupérable sur biens et services اللي القيمة ديالهم 25,000. يعني هي حصلت على 40,000 ديال التيفيا من البيع اللي هي باعت الكليون ديالها، وخلصت 10,000 درهم على التيفيا ريكوبيرابل سير موبيليزاسيون، وخلصت 25,000 ديال TVA récupérable sur biens et services. السؤال الأول: calculer la TVA à payer au titre des mois de janvier. calculer la TVA à payer يعني التيفيا اللي خصها نورمالمون تخلص من الدولة، يعني التيفيا دو.
TVA due كتساوي TVA facturé ناقص TVA récupérable sur immobilisation ناقص TVA récupérable sur biens et services. يعني كتعطيني TVA دي كتساوي لي TVA facturé اللي هي 40,000 درهم ناقص TVA récupérable sur immobilisation هي 10,000 ناقص TVA récupérable sur biens et services هي 25,000. كتعطيني TVA دو 5000 درهم. هاد 5000 درهم خصها لونتربريز تخلصها للدولة. كنا في TVA دو خرجتنا هي 5000 درهم خرجت قيمة موجبة. إلا كانت TVA دو خرجت سالبة ما كتسماش TVA دو ولكن كتسمى كريدي TVA. يعني كتسمى بلي لونتربريز خلصت التيفيا كتر ما شبرت. يعني ما كتعملش الديكلاراسيون كتبقى في تما. يعني الدولة ما كتسالى حتى حاجة. دابا خرجت التيفيا دو كتساوي 5000 درهم يعني خصها لونتربريز تخلص هاد 5000 درهم للدولة وكتعمل ديكلاراسيون ديالها ديكلاراسيون تيفيا. يعني هاد التيفيا دي كتخلص ما كتبقاش عندها. السؤال الثاني enregistrer les écritures de la déclaration et des paiements de la TVA des mois de janvier sachant que le paiement s'est effectué par virement bancaire. أول حاجة خصنا enregistrer les écritures de la déclaration et de paiement de la TVA des mois de janvier مع العام ديك paiement وقع virement bancaire. أول حاجة نشوفو الديكلاراسيون كننزلو TVA فاكتوري اللي حصلت عليها لونتربريز كان انوليها وكنكتبوها في الديبي حيت وفي الكريدي كنكتبو TVA récupérable sur immobilisation TVA récupérable sur charge وكنكتبو TVA due اللي حنا خرجتنا موجبة. الا كان خرج كيف ما قلت ناقص يعني خرجت هاد TVA دي ناقص شي قيمة سالبة اللي كتسمى كريدي TVA كنا نكتبوها في الجهة ديال الديبي تحت TVA فاكتوري. هذه كتسمى ديكلاراسيون ديال TVA. طبعا كل TVA عندها القيمة ديالها. TVA فاكتوري 40,000 récupérable sur immobilisation 10,000 récupérable sur charge 25,000 و TVA due 5000 درهم. دابا هاد TVA due خصنا نعملولا لونتربريز خصها تعمل بايمون ديالها يعني ما خصش تبقى عندها هاد TVA خصها تخلصها خصها تعطيها يعني غتخلص باغ فيرمون بانكير. يعني هاد TVA دو غادي ترجع هي في الديبي او بنك غادي يخرجوا منه فلوس يعني غنحطوها في كريدي بالقيمه ديال ديك التيفيا اللي هي 5000 درهم. طبعا في الليبي كنكتبوا شيك نيميرو و بايمون ديال التيفيا. كنكونوا سالينا ليكزامان ديال 2020 ديال جروب بي. شفنا في التمرين ديال الاول اللي كان فيه الفاكتور والجورنال وشفنا الديكلاراسيون ديال التيفيا و لي زيكريتور كونطابل ديالها. كنتمنى يكون الشرح وصلكم وكان واضح. كنتمنى لكم التوفيق في الامتحانات ديالكم والله يوفقكم ونسألكم الدعاء.